J'en ai marre de la banque CBA. J'ai fait ma demande la fin 2024 et maintenant ça fait déjà 5 mois. I'm sorry, but you're too slow and please don't kick me out of the country. Je suis à la banque Société Générale. Je viens de déposer tous les dossiers et remplir le formulaire. Et cette fois, j'espère que je vais pouvoir avoir ma carte dans un mois. إن شاء الله. هذه كيما سمعتوا خاوتي باش يخدموا لها كارطة ضربت 5 شهور وهي تسنى، هيا من بعد وهبلوها بالورق، استمارة، فوتوكوبي، خرجت الورق اللي jamais خرجتهم في حياتها مسكينة. هيا من بعد قالت لهم you too slow، قالت لهم don't kick me out of the country، يعني ما تحوزونيش من البلاد. سير حكاو لها على نكتب ونفاصي نخاف ولا نباصي. يا ودي انت مازال ما شتي والو يا اختي الاسيويه، انت مازال ما شتي والو. هذيك تاع واللي نهار الحد خرجوا يفطروا عاودوا اللي عزوا، وهذيك تاع روح البلاصه فلانيه، طلع premier étage، bureau numéro 2، منا ما شتي والو. ومن بعد في هذه الحاله هذه واش يدي؟ يظهر بنادم زعما يريقلي كاع واش كنت حاب انت امورك يريقليهم لك. هيا من بعد واش يولي يبان هذاك البنادم؟ يولي يبان شغل héros، اللي هي حاجه من حقك، يولي يبان شغل بطل، هو سلك لك تما شغل القضيه ديالك. ومن بعد يبدا يقول لك خلص لي عشاء ولا خلص لي فطور ولا. شتي علاش ما يجوكش مستثمرين يستثمروا في بلادك؟ منها الخدمات الاداريه كارثه، وخلي التحويلات الماليه هادوك هذيك ما كاش كاع، يعني باش تبعد الدراهم منا لبلاد واحد اخر ما تقدرش، يعني تسمى هذوك ما نهضروش عليها. هذه هي.